السلام عليكم، كيفكم يا حبايب؟ طمنوني على الحال. أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم الأسبوعي إطلالتي معي أنا لارا. اليوم معنا حلقة مختلفة بالمعنى الحرفي لكلمة مختلفة، عشان كده جيت بدرعي هذا ومكرمتي وشيدري الستان، جيت لكم عشان أقول لكم حلقة وأقدمها لكم، حلقة لا تنسى في حقيقة الأمر، حلقة للجمال والأغنيات والتاريخ والمحبة، حلقة تشبه بلادنا وصوتها الشجي. أنا دائما مفتونة بالأغاني اليمنية. الأغاني هي همهمات العاشقين ووجه القمر. الأغاني هي طريقتنا للحب والفرقة ومعاناتنا في البحث عن لقمة العيش في بلاد الله الواسعة. مشاهدينا، تخيلوا معي هذا المشهد: جدران قديمة من العهد الأول ونقوش كثيرة منحوتة بلغة أهل حمير، نقوش تحكي لنا عن قصص الأجداد، عن رحلات الحياة، بداية صناعة الحضارة. وبينما نحن نتلمس حروف المنقوشة بخط المسند، نشاهد العديد من النقوش عن الموسيقى والغناء والطرب في بلادنا. في صباحاتنا الباكرة نلجأ إلى الأغاني: صباح الخير من بدري، أمانة شلها يا طير، وصحي اللي وهجري، وقل له يا صباح الخير. وفي مساءاتنا أيضا، مساءاتنا الجميلة التي هي مسك الختام، مسك ختام ليالينا، يا الله مع الليل بانسمر بانتكور الشرح وأصوله. في اليمن تجد الأغاني في المزارع وفي الوقت الحصاد العظيم، في البحر، في اجتلاب الخير من بطن الغيب، وفي الجبال التي تخاطب الغيوم، هناك بود القصيدة الملحنة. نحن أهل الأرض والطرب نعرف جيداً عروق كل الحكايات من قلبها إلى أطرافها. ببساطة هذه هي سليقتنا. الغناء اليمني من أقدم وأعرق وأجمل الفنون الإنسانية، لن أقول اليمنية أو العربية، وإنما الإنسانية يا سادة، لأن الفن اليمني تراث إنساني لا مادي يتناقله الناس لشدة جماله وتفرده، واليمن لم تكن أبداً بخيلة به، بل أهدت للعالمين فنون غنائية متنوعة وفريدة وكثيرة، وهناك مئات المشارب لمدارسها المتنوعة. الأغاني اليمنية أرقى وأجمل وأنقى نتاج بشري، أغاني مات شعراؤها وملحنوها وفنانوها منذ عقود. ومع هذا يا سادة ما زلنا نبتسم لمراوغة الحب بين الكلمات، نتنهد من هجرهم لمحبوبهم، ونبكي على الفراق، ونبحث عنا وعن تجاربنا بين الكلمات المنثورة باللحن الشجي. الأغنية الشعبية اليمنية ارتبطت بالمناسبات الاجتماعية، المهن الحرفية، وارتبطت بالجغرافية المكان وأبعاده النفسية والثقافية والمناخية. لكن للأسف يا سادة لا توجد جهات معينة لحفظ التراث اللامادي اليمني، مع أن السوشيال ميديا استطاعت أن تساهم في نشر وحفظ تراثنا الفني. وخير دليل على هذا الكلام: يا ليالي يا ليالي قالوا إن الحب حالي، ما السبب في ضيق حالي؟ يا ليالي خبريهم إنه قلبي ما نسيهم. هذه الأغنية حصدت أكثر من 34 مليون مشاهدة خلال أقل من عام، وهذا رقم قياسي بالنسبة للأغاني اليمنية، وهي إحدى الأغاني القديمة للفنان إبراهيم الطائفي. هذه الأغنية انتشرت في عالم السوشيال ميديا، وغناها الخليجي والعربي وكل متذوق للفن. وعادت الأغنية اليمنية إلى الساحة يدافع عنها غير اليمنيين، ممن أخلصوا للفن وأحبوا التراث اليمني وصدقوا كلماته وألحانه. سنتعرف على كل هذا الجمال اليوم مع ضيوف مميزين، وحلقة إن شاء الله لن تنسى لأنها بكم ولكم. بس في الأول يعني عشان أنا أعمل لكم حلقة، خلوني أحل الشيدر وأعطفه عشان نعمل حلقة زي الناس.
أستاذي، هذا الجمال الصافي وهذه الألحان والإيقاعات تشبه ملامحنا وتفاصيل حياتنا، تشبه غربتنا ووجعنا وقلة حيلتنا، تشبه أسماء حبيباتنا ووقع خطواتهن في ليالينا العامرة بالسرور، تشبه وجوه رجالنا المليحة المخضبة بالسمرة والصبر وتفاصيل الأرض الطيبة، تشبه سواعد الخير والخطوات الهميمة للبحث عن الرزق في حباله الطويلة. هذه الألحان يا سادة تشبه التاريخ لبلاد واسعة شاسعة ضاقت كل تقلبات الزمن، وكان اللحن والكلمة صداها الذي لا يموت ولن يموت. مشاهدينا، اليوم حلقة مختلفة تزدان بفرقة جميلة جاءت من حضرموت لتقاسمنا الجمال، وفنان هو في حقيقة الأمر فنان ومذيع وموسيقي وذاكرة إرشيفية للفن اليمني من بحره إلى جبله. رحبوا معي مشاهدينا بالفنان الكبير أنور الحوثري. أهلا بك ومرحب يا أستاذنا. يا مرحبا وسهلا، والله حقيقة خجلتمونا يعني بهذا الإطراء. أتمنى أن أكون ضيفا خفيف الظل على إطلالة لارا. لارا هذا الاسم المشع بالبهاء، أتمنى أن أكون يعني متوازن معه في مستوى ما قال من كلمات جميلة، وأتمنى أن أكون عند حسن ظن الجمهور. أستاذنا، أنت تاريخ طويل وتاريخ جميل من الألحان ومن الفن الإذاعي ومن القدرة على حفظ الجمال. كما أيضا أريد أن أرحب بالفرقة الموسيقية الزميل المبدع علي بحسين ومحمد عمر وعبد الله عمر باصحيح ومحمد عبد الله باصحيح وأنور جمعان الدريقان. هؤلاء يا سادة سيكونون نجومنا لحلقة مليئة بالفن في إطلالتي مع لارا. تحمل الحلقة عنوان اليمن بأصوات عربية، ومع أن الفرقة حضرمية سنبدأ من حضرموت البهية. حضرموت بلاد الدان، بلاد مليئة بالعجائب، الحضارة ما يتقنون حتى التفاصيل التي لا ينتبه إليها أحد. لهم طريقتهم في رزم التمر وشرب الشاي البخاري، لهم قصورهم التي لا تموت، لهم شبام والعسل الدوعني والثروة السمكية والنخيل والصوفية الصادقة النادرة التي لا تجدها إلا عند أبوابهم. في حضرموت هناك آلاف الشعراء العمالقة وآلاف الملحنين والأصوات الندية. وعندما نقول حضرموت ونحن في أي دولة عربية يقفز للمخيلة اسم الكبير أبو بكر سالم بالفقيه والمحضار كثنائي حلق بالأغنية الحضرمية إلى كل الوطن العربي بنجاح لم ينجح أي يمني يا سادة في التسويق للفن اليمني كما فعل بالفقيه، حتى أن البعض يقول أن بالفقيه والمحضار أعاد للدان الحضرمي خصوصيته وأنقذه من تأثير الموسيقى الهندية التي أبدع فيها محمد جمعة خان، وله فيها روائع لا تنسى. سيكون لدينا الكثير من الأسئلة عن الفن الحضرمي الذي انتشر كثيرا في الخليج والوطن العربي. أستاذ أنور، برأيك لماذا الفن الحضرمي بالذات كان له هذا المذاق المختلف بأصوات عربية وخليجية؟ مثل ما تفضلتي، الموضوع متعلق بالطيور المهاجرة. نعم. طبعا الفن في حضرموت يتميز بتنوع إيقاعاته وتنوع مقاماته، لأنه جاي من مصادر شعبية مختلفة. نعم. في الساحل حضرموت وفي وادي حضرموت. جميل. فاشتمل على مجموع الخفة والرشاقة من جهة، وأيضا اشتمل على الوقار مثل ما يقول الغنى اللي نسميه مجازا الارستقراطي يعني. حلو. فأيضا هناك ظروف خدمت انتشار الفن في حضرموت، وحضرموت ذات تنوع، ساحل ووادي. الساحل طبعا منفتح على العالم، الهجرات القديمة، إضافة إلى أيضا عدن لعبت دور كبير في نشر أصوات كثير من فناني الحضارة بمن فيهم أبو بكر سالم اللي تفضلتي بذكره. نعم. الفن الحضرمي طبعا قبل أبو بكر سالم خطى خطوات أكبر بكثير. نعم. لا ننسى أيضا أن هناك جالية حضرمية كانت في الهند. جميل. وضمت إلى أحضانها أيضا شعراء كبار من أمثال يحيى عمر. نعم. منذ القرن السابع عشر الميلادي يعني. يحيى عمر كذا بتفتح علينا طاقة يا أستاذي. يحيى عمر مشهور أنه رائد ومبدع الفن اليافعي. أيوة، لكنه له حكاية، وتزوج من حضرمية
وعاش في الهند عند الجالية الحضرمية. نعم. وصارت الأغنية اليافعية جزء أيضا منها، جزء من شجون الأغنية في حضرموت. لو أتينا على ذكر النماذج إذا كان الحلقة 6 الموضوع سيطول. نعم. لكن ما دام تطرقت إلى أبو بكر سالم، فأبو بكر سالم فعلا نجاح كبير في نشر يعني كثير من الأغاني الحضرمية والعدنية أيضا في إطار أوسع من الوطن العربي. نعم. لكن التفاصيل تحتاج إلى حلقات كثيرة يخص الأشخاص اللي عندما نقول حضرموت أستاذي، هناك أسماء لامعة في الكتابة، أسماء لامعة في التلحين، وأصوات استطاعت أن تكون أصوات مختلفة. أبو بكر سالم، دكتور عبد الرب إدريس. برأيك ما هي الميزة التي ممكن أن تقولها في جملة واحدة أو كلمة واحدة لكل فنان حضرمي استطاع أن يكون نجم في سماء الأغنية العربية؟ بالنسبة للفنانين الشعراء والملحنين الحضارم، قبل حسين المحضار وقبل محمد جمعة حتى. نعم. في أسماء كثيرة، لكن التدوين عندنا كان ضعيف للأسف. نحن أتينا كجيل يعني جيل الستينيات على توثيق الأغاني الحضرمية بأصوات أبو بكر سالم وأيضا المحضار وعبد الرب إدريس. طبعا عملاق كبير. نعم. عبد الرب إدريس يعني هو مبدع يعني منذ طفولته في مدينة المكلا. نعم. واستطاع أن يفرض شخصيته كملحن قدير، وأنت له معظم الأصوات الخليجية والعربية. الميز هؤلاء أنهم مثل ما يقول استندوا على تاريخ منطقتهم. الإرث الفني والنغمي جاي من متعدد الأغاني النسوية والرجالية. عندنا العدة، عندنا الشبان، عندنا الهبيش، عندنا الهداني، عندنا أغاني الزفين، عندنا. فيولد الفنان في مثل هذه البيئة وهو يعني منفتح متشبع بهذا التراث المختلف، الألوان بالضبط. والأنماط والأشكال. طبعا اي انسان ابن بيئته. صحيح. حتى وانا اغترب تظل البدايات الطفوله مغروسه في نفسه. صحيح. وتتحكم مثل الريموت الكنترول فيما سياتي من بقايا تفاصيل. نعم. انتاجه. استاذي، قلت من قليل للجمهور ان ابو بكر سالم استطاع الحفاظ على الدان الحضرمي بخصوصيته الحضرميه الخالصه بعيدا عن الاغراق في اللحن الهندي الذي غزا فترة معينة. هل توافقني على هذا الرأي؟ لا أوافقك الرأي، لأن الدان طبعا هو مرتبط بأشخاص لم يحظوا بفرصة توثيق. يعني لما نقول دان حضرموت نحن على سننا سمعنا عن سعيد مرزوق. طبعا في وادي حضرموت نقول وادي حضرموت سيئون. نعم. تريم توابعها شبان، مستور حمادي. نعم. كل حتى الأغاني اللي غناها وجددها أبو بكر سالم مشكورا، وجددها كثير من الفنانين أبرزهم بعدين في الفترة الأخيرة فنان كبير يعني بحجم وطن كامل اسمه بدوي زبير. جميل. وكرام مرسال وأسعد عبد النعيم، هذول قدموا الدان قبل ما يقدم أبو بكر. أبو بكر سالم قدم أول شيء الموشح الديني من خلال بيئته لأنه هو سيد. صحيح. ويعني من تريم وكان يأذن وصوته شجي. فيعني بدأ البداية طبعا من بيئته بداية دينية صوفية الابتهالات الدينية، لكن الدان يختلف عن الابتهالات الدينية من حيث النسق النغمي وأيضا الأوزان الشعرية. بالنسبة للدان، الدان يرتبط، لما نقول الدان يعني هناك شخص مغمور اسمه عاشور الشن. عاشور الشن هذا هو مبدع، يعني ما قد سمعت صوت أجمل من صوت عاشور الشن إلى اللحظة هذه. إلى هذه اللحظة أنا ما أسمع صوت أجمل من صوت عاشور الشن، وأنا مسؤول عن كلامي يعني. أيضا هناك مستور حمادي. الأغاني دان أبو بكر سالم لما كان في عدن اهتم بنشر الأغنية العدنية أكثر من الأغنية الحضرمية. يا طاير طير يا لبندر عدن، زاد الهوى زاد النوى زاد الشجن، زاد الشجن، وأيضا يا ورد محلى جمالك. الأغاني الثانية هذا حق مثل ما يقول خلاص اسمه محمد، يعني اغاني العدنيه المعروفه حق ابو بكر سالم اللي غناها في عدن. ايوه يا طايره طيري. ايوه وغنى يعني كمان الكثير من الاغاني عن عدن، حاول ان يوثق هذه يا ورد محلى جمالك. بما انها تحدثنا
أنا عملت حلقة عن أبو بكر سالم، يقال أنها أول أغنية كتبها وغناها ولحنها، وكان ذلك في إذاعة عدن. وهو يعني هناك الكثير من الاشتباه في الأغنية، ولكن يعني الأكيد لأنها كانت ضمن ديوانه الوحيد الشاعر قبل الطرب. بالضبط، شاعر قبل الطرب. هو كلماته والحانه. ابو بكر مبدع في الكلام. ابو بكر اعتقد انه هو صوت ذهبي، اذا حطيته في اي نمط، في اي لحن، في اي لون، تستشعر ان لم يكن هناك قبله. لديه هذا الحضور البهي وهذه الكاريزما القادره على جذب الناس وهو في المسرح. كما قلت لي قبل الحلقه ابو بكر لو سعل بس الناس تقول الله. خلاص يعني في ناس عندهم كرامات من الله يعني. صحيح. ويستقطبون اليهم الاسماع والجمهور بشكل مبسط يعني. نعم. من غير مجهود كامل، لانه موهبته اصيله. لكن لما نتحدث عن النتائج اللي قدمها ابو بكر، أرى أنه قدم الأغنية العدنية قبل ما يقدم الأغنية الحضرمية، لأنه عاش في عدن فترة طويلة. نعم، متأثر في عدن. هو أساس يعتبر يعني قدم الأغنية العدنية أكثر من الأغنية الحضرمية من وجهة نظري أنا الشخصية. نعم. يعني لكن بعدين لما ارتبط في لبنان مع السيد حسين المحضار. نعم. هذه كانت مرحلة مهمة جدا. هذه المرحلة اللي هي فيها أبو بكر رد إلى حضرموت، وبدأ مع المحضار مثل ما تقول إيش، ثنائية التعريف بالأغنية في ساحل حضرموت بالتحديد من الشحر، لأن المحضار من الشحر، وغنى هذا حق الأغاني حق أنت أنا أشوفك طيبة حق يا ساكني طيبة سلام الله عليكم. هذه من أجمل الأغاني حق أبو بكر. وأسعد زمان الحب من وعدك إن نلقاك، وغنى حق شلنا يا ابو جناحين. طبعا هذه الاغاني الحديث عن مصادرها اللحنيه يحتاج برضه الى بحث مستقل، كون ان المحضار ارتبط برقصات الهبيش والرقصات المريكوز مدون. عندنا في المشقاص يعني شارك حضرموت. نعم. من الديش شرقيه وانت رايح للريده وقصيعر يعني توصل طيب، ما انك تكلمت عن المحضار في الأوساط الفنية الحضرمية حاليا يوجد الكثير من الهمهمات. الناس تتحدث عن بدايات المحضار، وعن حقيقة أن المحضار ممكن أن نقول استعان ببعض الألحان المحلية والتي كانت سبب في يعني انطلاقه نحو كل القلوب اليمنية والعربية طبعا على حد سواء. ما رأيك؟ كلام صحيح. على فكرة التراث هذا اللي عندنا تراث كبير، تراث سايب مثل ما يقولون سايب، ولن أقول المال السايب يحلف السرقة، لكن أقول أن هذه الألحان طبعا الحان وجدت بين الناس بشكل عفوي، لأن الكل هناك يمتلك الإحساس بالطرب. لما في الرقصات الشعبية التي أتت منها هذه الألحان رقصات يشترك فيها كل الناس، ليست هي مقتصرة على يعني فئة معينة من المبدعين، الكل يشترك فيها. فبالتالي صارت هذه الألحان بين العامة مثل ما احتفظ بها المحضار وغير المحضار. مثلا لو قلنا ابو بكر سالم استعان باللحن يا مروح بلادك. نعم. يعني اللحن رقصه يسمونها نحن صباطه النوره. هذا ايوه النوره هذه اللي يسموها. ايوه اللي يدهنوا فيها الجير الابيض. هذه طبعا نحن كل مهنه لها اغاني عندنا في حضرموت. جميل. يا مروح بلادك. طبعا اللي قاعد بطيء يصبطون كل واحد مقابل الثاني والعمال. فابو بكر استعان بالاغنيه هذا باللحن اللي هو الشعبي التراثي، وصار ملك ابو بكر سالم، لانه هو اللي يعني نقب عليه ونبش مثل ما يقول. نعم، هو الذي سخر الاغنيه، سخر اللحن في اغنيه جذابه. المحضار وفي شاعر ايضا من مكلف شاعر قدير اسمه صالح عبد الرحمن المفلحي، ارتكزوا على الحان التراث، لان هي تراث يعني ممكن مثلا مصادر الاساسيه المبدعين فيها مثل ما سمعنا فيما بعد في جماله واحد اسمه عبد الله عمر سواد. نعم. هذا مبدع كبير. وعندنا عمر العوش من مدينه الحامي. فهذول هذا سواد من منطقه اسمها القاره من جنب الغيل بوزير. طبعا السواد اغنى مثل ما يقول الهبيش، شرح الهبيش بكثير من الالحان، ومن ضمنها الاشياء التي استعان بها المحضار وغير المحضار. يعني الموضوع المحضار عبقريته تكمن في انه كيف
استقطب اللحن الشعبي وكيف اضاف عليه، لم ياخذ الاصل كما هو بالضبط. نعم. في الحان اخذها يعني زود عليها نغمات، وفي الحان نقص من النغمات بحسب متطلبات التخت الموسيقي. يعني فناننا الكبير والقدير، انت تحكي عن مدارس لحنيه في حضرموت، انت تحكي ان لاهل الشاطئ، لاهل البحر، لاهل الصيد، القوارب والحوريات والمدارس اللحنيه، لاهل الداخل طريقتهم الخاصه في تذوق الكلمات الشعريه للمهن الحانها واشعارها. هذه البيئة المليئة بكل شيء، بتفاصيل الجمال، أنتجت أغاني استطاعت أن تسافر خارج حدود حضرموت. هو ده السبب. قلت ليش لماذا الأغنية في حضرموت من شوية انتشرت؟ نعم. لأنها ارتكزت على موروث كبير متنوع، ساحل ووادي وبين. نعم. وفي كل جهة من هذه الجهات فئات شعبية. طيب، لو هناك أغاني، هناك فنانين عرب وخليجيين أحبوا الفن اليمني وغنوا للفن اليمني، ما هي أبرز النماذج الحضرمية التي سمعناها واستمتعنا بها بأصوات خليجية وعربية؟ الأغاني الحضرمية نعم. اللي اشتهرت طبعا بالنسبة للجيل، نحن نخاطب الجيل اللي شاهد الحلقة الآن يعني. نعم. طبعا اغاني مثل بشر حبك معي بلقيه زادي، هذا غنى عبد المجيد عبد الله. نعم. وغنى عبد المجيد عبد الله بالفتره الاخيره اغنيه ايش جابك من بلادك لا بلادي، طبعا للشاعر القدير عبد القادر الكاف. نعم. المتوفى في ديسمبر 2011. نعم. مات شابا. عبد القادر الكاف طبعا اسم كبير لا يمكن ان نتخطاه. نعم. لا يمكن ان ناتي على الأغنية الحضرمية الحديثة دون أن نمر عليه يعني. طيب أستاذي، قلت أن هناك الكثير من الفنانين الذين غنوا للفن الحضرمي، هل غنوا بنفس التكنيك اللحني، بنفس المدارس اللحنية، أو كان هناك اختلاف؟ وممكن توضح لنا الاختلاف بين الأغنية اليمنية التي جاءت كما قال الكتاب، والأغنية التي تذوقوها أخواننا العرب وحاولوا أن يضيفوا لهم نكهتهم الخاصة. شو من أغنية ممكن تختارها لنا عشان المشاهدين يقدروا يشوفوا الفرق؟ شوف. نعم. بالنسبة مثلا للأغاني الحضرمية، نعم، عندنا مثلا أغنية أنا باتبع قلبي. نعم. الكل طبعا سمعها بصوت عبد الله الرويشد. صحيح. وهي من الأغاني التي المحضر خاص بها عبد الله الرويشد تحديدا. نعم. مع أغنية عويشق عسى الله يعني. نعم. في فترة أواخر الثمانينات أعتقد. نعم. 89 كذا. فهذه الأغنية طبعا نمطها مثل ما بيتفضل الأساتذة بحسين ومحمد الماضي، مقام أعتقد مقام عراق أو شيء. نعم. بالنسبة للكلمة اللي هي الفاصلة أو اللزمة اللي هي الكورال. نعم. يقول أنا باتبع قلبي كذب اللي يقولوا محبة لها مقياس. طبعا نحن في حضرموت نستخدم جمع تكسير بطريقة غريبة، مثلا كذب جمع كاذب. مثل ما نقول سرق جمع سارق، نقول استفل جمع سافل، نقول يعني هذه الصيغه نستخدمها نحن في حضرموت لما فنان مثل عبد الله. طيب اعطينا هنا الكلام يعني يشدنا معك الى بحار طويله، وانت رجل اذاعه، فالكلام بالنسبه لك هذه حرفنه. لا لكن العفو، لكن انا اريد الجمهور يستمع اليك ويستمتع بالحان حضرميه بلكنتنا ممكن نقول نموذج. يا ريت. انا بتبع قلبي ان شاء الله. رويشد يقول كذب للي يقول وهي اصلا كذب اللي يقولون، لان كلمه كذب يعني جمع، يعني كاذبون الذين يقولون ذلك. يقولون لي سيبه تلاقي بديل وجنب، وقلبي يقول لي لا تسيبه ترى تندم. أنا باتبع قلبي بسمع علي في الناس كذب لي يقولون محبة لها مقياس.
عايش بين ايديه يظلمني او يرحم، في اليد ده سقمي وفي اليد ده المرهم، ده ما مسح بيده عليا يزول الباس، كتب لي يقولون محبان، والله انا عايش بين ايديه يظلمني او يرحم، في اليد ده سقمي وفي اليد ده المرهم، اذا ما مسح بيده عليا يزول الباس، كذب يقولون المحبة لا. الله الله. يا سمار ما يحلى السمار. أبو بكر سالم بالفقيه اسم ارتبط بكل ما هو جميل ومبدع في عالم الشعر واللحن والغناء، فهو ذاك الملحن والشاعر والأديب والفنان الذي أضاف للأغنية العربية واليمنية رصيد ضخم من الأغاني والألحان الفريدة التي عاصرت وستعاصر كل وقت وجيل، لتظل سر حب غامض لدى كل عاشق ومتذوق للكلمة واللحن البديع. سر حبي فيك غامض، سر حبي فيك غامض، سر حبي ما انكشف، ايش اللي خلاني اعشق فيك؟ العشقة كلف ايش وقعني في اشباكك وانا عيني تشوف، لا تعاملني بأس. ترجل فارس الأغنية اليمنية وسفيرها أخيرا ليبقى حيا لدى كل محبيه، حاضرا في أفراحهم وأحزانهم، مرسى لحب كل حبيب لحبيبه، عتاب كل عاشق لونيسه، كلمات تصدح بكل المعاني، يحمل كل رسالة وإشارة. الأسطورة أبو بكر سالم وتغنى بالغنى. وانا من الغنى مدينة حضرموت، ولقيت غزلان مثنى دايرة عني، فيهن العتقة والتي علبان، وتغزل بالبريقة. صدفة ويا محلى الصدف، لما لمحتك من قريب على طريق البوريقة. ارتبط قلبه بمسقط رأسه تريم، وظل عقله يعيش في محبوبته عدن وشواطئها التي كانت ملهمته، وبيته الذي عاش فيها أجمل سنين العمر. في شواطئ عدن حامت بقربي حامت، ذوبتني وخلتني أسير بابتسامة. ومن حضرموت نتجه إلى عدن،
في العصر الحديث كانت إذاعة عدن التي تأسست عام 1954 الرئة الفنية لليمن وسط تحريم بقية مناطق اليمن للغناء خصوصا في صنعاء وما جاورها. لهذا يحسب لعدن الفضل في تجميع وأرشفة وإنعاش الفن اليمني في كل بقاع الوطن. ويحسب لعدن أيضا أنها بدأت تسجيل الأغاني على اسطوانات لأول مرة عام 1938. مثلت عدن الحاضنة الفنية للفن والفنانين في كل اليمن في حقيقة الأمر، حيث هاجر إليها فنانون الشمال والوسط وحضرموت للتسجيل والاستماع والانتهال من الحياة في عدن بكل وجوهها المشرقة والتي كانت تتعامل مع الفن كوجه حضاري. عدن فتحت الباب ليس فقط للفن العدني وإنما للفن اللحجي واليافعي والأبيني والحضرمي والتعزي والتهامي والصنعاني. عدن احتضنت الجميع ودعمت الجميع، قدمت لهم فرصة الغناء على خشبة المسرح، قدمت لهم أول تسجيل صوتي وأول ظهور إذاعي وتلفزيوني وإسطوانات وتسجيل حفلات حية وأول جمهور، وكل شيء. لم تبخل عدن على أي لون يمني ولم تكن أبداً أنانية، كانت تدعم الفن لأجل الفن والإنسانية. إلى الآن يذكر أن الفن التعزي ولد وانتشر في عدن بقيادة أحمد الجابري الذي كتب في عدن عام 1959 يا نجم يا سامر، ولحنها وغناها ابن عدن المرشدي كأول عمل فني تعزي، وأذاعته إذاعة عدن عام 1961. مع العلم أن هذه الأغنية غناها بعد ذلك الفنان السوري الكبير فهد بلان. أما الغناء العدني فقد ازدهر في الخمسينيات، وامتازت الأغنية بأنغامها واعتمادها على السهل الممتنع. ومن رموز الأغنية العدنية شعرا الدكتور محمد عبده غانم، لطفي جعفر أمان، ومحمد سعد عبد الله. من نماذج الغناء أحمد قاسم، محمد سعد عبد الله والمرشدي كانوا أقمار عدن ومصانع الإنتاج الأغزر فيها. وبما أننا ذكرنا محمد سعد عبد الله شهيد الفن وراهبه الأشهر، كيف يمكن أن ننسى كلمة ولو قبل خاطر، ولا سلام من بعيد، ولا رسالة يا هاجر في يد ساعي البريد. وبما أننا الآن سنتجه إلى عدن، فاسمحوا لي أن أسألك أستاذي، من أشهر الأغاني اللي موجودة في عدن، هناك أغاني كثيرة وأغاني مهمة. في عدن كان هناك النهضة الفنية في بداية الخمسينيات، كان هناك كتاب مثل محمد عبده غانم، كان هناك لطفي جعفر أمان، كان هناك محمد سعد عبد الله. محمد سعد عبد الله له خصوصية خاصة جدا أعتقد في كل اليمن، كان الشاعر والملحن والفنان. هذا الرجل أغنيته الشهيرة كلمة ولو جبر خاطر، نعم. ولا سلام من بعيد، ولا رسالة يا هاجر في يد ساعي البريد. نعم. هذه الأغنية كتبت في ديوانه، والكل يعلم أن محمد سعد عبد الله هو كاتبها وملحنها ومغنيها، ولكن غناها آخرون وأحبوها آخرون. هل هناك اختلاف بين الأغنية الأصلية التي غناها وما زالت عالقة في ذاكرتنا ومخيلتنا، أم اختلف اللحن واختلفت الأغنية؟ في الحقيقة محمد سعد هو مرحلة جميلة من حياة عدن يعني. صحيح. لا زلنا نغني أغاني محمد سعد عبد الله. نعم. ومحمد سعد يعني امتلك ناصية الكلمة واللحن والعزف، وبعدين أدى الألوان، تمكن من الألوان الشعبية كلها يعني في صحيح. حتى الحضرمي والصنعاني والعدني واللحجي واليافعي. فعلا. محمد سعد مدرسة كبيرة لا يمكن أن نعطي حقها في حلقة ولا حلقات حتى. صحيح. إنما بخصوص أغنية كلمة ولو جبر خاطر هي نموذج من الكلمة السهلة. محمد سعد عبد الله اللي يستعين بها العاشق اللي يخاطب معشوقته، يستعين بها أيضا المغترب. نعم. يستعين بها كل شخص تختلف مع شخص آخر. مثلا أغاني تشبهنا السلام يعني مثلا في نعم. أي موقف في أي من العطف يقول كلمة ولو جواب الخاطر، كلام بسيط. المفردة البيضاء مثل ما يقول. نعم. محمد سعد عبد الله أنا كنا تحدثنا وأنت بالأمس عن ما يخص المفردة البيضاء، هناك أيضا النغمة البيضاء. نعم. يعني ناتي على جزئية أخرى من حوارك السابق عن الألحان
التي استهوت فنانين خليجيين أكثر من غيرها. صحيح. السبب مثل ما قلت لك توجد مفردة بيضاء سهلة. أيضا توجد هناك نغمة بيضاء. النغمة اللي هي السهلة، بعض الأنغام صعبة، مثلا سنكبة فيها عوارض. الأخ علي حسين ومحمد الماضي يمكن يعلمون، نحن درس في هذا الجانب. ف يعني المفردة البيضاء موجودة عند محمد سعد عبد الله. شوف الكلام، كلمة ولو جبر خاطر. ما تقدر توجهها كلمة وجبر خاطر معروف. ولا سلام من بعيد، ولا رسالة يا هاجر في يد ساعي البريد. كلام سهل. يبدو ان احنا محتاجين نغني جزء من الاغنيه. يا ريت يا ريت محمد سعد عبد الله، يعني ما ينفعش نذكر هذه القامه ولا نغني. نعم. هو غناها عباد الجوهر صح؟ غناها عباد الجوهر فعلا، ولكن ما زالت بصوت محمد سعد عبد الله لها سحر. كلمة ولو جبر خاطر، ولا سلام من بعيد، ولا رسالة يا هاجر في يد ساعي البريد. كلمة ولو جبر خاطر، ولا سلام من بعيد، ولا رسالة هاجر في يد ساعي البريد، في يد ساعي. في انتظارك تقابلني، تسمع قصتي حتى النهاية، وانت اختيارك سامحني إذا حبيت وتنسى هوايا. أنا في انتظارك تقابلني، تسمع قصتي حتى النهاية، وانت اختيارك سامحني إذا حبيت وتنسى هواي. حرام كسر الخاطر، ذا الجفا ما يفيد. حرام كسر الخواطر وذا الجفا ما يفيد. كلمة ولو جبر خاطر، ولا سلام من بعيد، ولا سلام من بعيد. الله الله الله، حتى ولو سلام من بعيد. العاشقين في بلادنا يعني غلابة ومساكين. صدقينا لما اقول انك حياتي. أجاد الفنان محمد سعد عبد الله ابن لحج الغناء بكل الألوان الغنائية اليمنية، مثل اللون العدني والحضرمي والصنعاني واليافعي وبالطبع اللحجي. لمحمد سعد عبد الله متاهته الغنائية التي صنعها بفنه، فهو يكتب أغانيه ويلحنها ويغنيها. إنه إنسان يشعل فنا. أعز الناس وأقربهم إلى قلبي وجدان. أعز الناس وأقربهم إلى قلبي وجدان. جرحنا جرح في قلبي وبعد الوجه عاناني. جرحنا جرح في قلبي وبعد الوجه عاناني. نسى
بنى لذاته اسما يعتمد على أسلوبه الجميل الذي يحاكي تفاصيل الحياة اليومية في اليمن، وتعتبر أغنيته ما أحلى السمر جنبك التي كتبها الدكتور محمد عبد غانم أول أعمال محمد سعد عبد الله الفنية، التي نالت الكثير من استحسان الجمهور اليمني، ولفتت الأنظار أن هناك موهبة نضجت ومستعدة لإثراء الساحة اليمنية. محمد سعد عبد الله الرجل الذي يكتب ويلحن ويغني للحب والغيرة والهجر، والذي كان قلبه وبيته وأغنياته متاحة لكل إنسان، قصة إنسانية فنية بالغة الروعة. استوطن محمد سعد عبد الله مدينة الشيخ عثمان، بزغ منها نجمه الفني وأصبح علامة فارقة في الفن اليمني. ما باب بديل، يا ناس ردوا حبيبي، وهاجري أحبه، وغيرها من الأغاني التي انطلق بها مع بداية افتتاح الإذاعة جعلت منه اسما، كما إن ابتسامته الطيبة التي كان يغني منها جعلت كل القلوب تهفو إلى هذا الصوت العبقري. يعتبر محمد سعد عبد الله مدرسة في الموسيقى الحديثة، قدم ألحانا عبقرية في الستينيات والسبعينيات من القرن الماضي سبقت مرحلتها بسنوات، فهو صاحب مدرسة فنية متميزة جديرة يمكن أن نطلق عليها مدرسة بن سعد التجديدية، كما يعد أيضا من المطربين الذين حافظوا على بقاء الأغنية اليمنية التقليدي. محمد سعد عبد الله قامة فنية وموهبة معطاة لا غبار عليه، فقد اتسع نشاطه الفني على المستوى المحلي والعربي والخليج والجزيرة العربية، وتأثر بما تجود به قريحته الشعرية والفنية الكثير من الفنانين، فقد غنى من كلماته وألحانه عددا من الفنانات. سعيدة محسنش يا محسن اسمش، ومحلى اصلش الطيب ومحلاش. سعيدة محسنش يا محسن اسمش، ومحلى اصلش الطيب ومحلاش. ما حلش بالحاشا عامد ما حلش، وما واش البصر والقلب مخفاش. في غنية قلت أن هناك خلفها قصة. سمارة يا سمارة. في سمارة يا سمارة، وفي من أشهر من غناها؟ لا هو نايم برضه لها قصة. هذه سمارة يا سمارة طبعا يمكن نصنفها ضمن الألحان التي أتت مع صبوحة خطبها نصيب. غلبانة أبوها. هذا الأغاني اشتهرت في الخليج. نعم. وصارت جزء من الأغنية ولكن غنوها اليمنيين في الخليج، كفى عراقي، كانت في الجلسات في الكويت في البحرين، غنوها أصوات يمنية. أيوة، غنينا سمارة يا سمارة. هذه مجموعة الأغاني سمارة يا سمارة، وعلي الطريق الأخضر. نعم. وايضا صادفتكم وليصلع بعقلي. نعم. هذه كلها من الاغاني صارت يقولها واحد الفنان تلاقيه يغنيها مع بعض، خاصه في الاسمار في الخليج في كله، يعني في الكويت. نعم. في الامارات. نعم. هذه سمارة يا سمارة سمعتها انا بصوت ميتاب باتشن، يعني الممثل الهندي المشهور. يعني لحن هندي مثل ما قال سيد محمد الماضي، او انه مثلا لحن عندنا انتقل لنا البحر برضه التاثير والتاثر موجود بيننا وبين نحن في جاليات. هي تشبه اغاني الصيد، قفزاتها، مرحها، قدرتها على ان تجعلك تبتسم. هناك اغاني تقتحمك يعني. ايوه بالضبط، يعني في حركه. طب شو رايك نسمعها؟ والله حاضرين، عندنا معنا.
تلاقينا بحرارة تلاقينا بحرارة وحاط يدي على يده إيه يلا ساكين الغريب وحده تلاقينا بحرارة تلاقينا بحرارة وحاط يدي على يده ساكين الغريب وحده والله والله مساكين الغريب وحده ساكين الغريب وحده عاش الشباب. إذا قلت لك أستاذي بأن احنا ما زلنا في المدرسة العدنية، ما هي الأغنية العدنية الذي يفضلها أنور الحوثري؟ شخصيا كل واحد فينا أكيد من الفرقة عنده أغنية خاصة كده تشبه ملامحه، تشبه قصته، تشبه أسراره، فما هي القصة التي تشبه أنور الحوثري؟ والله أغاني محمد سعد صراحة في الأولوية. في أغنية أنا أحبها وغنيتها وجددتها لي، شرفت تجديدها طبعا في استوديو سمعون بالشحر، أغنية يا نجم يا سامر. هي أغنية طبعا شعرها أصولها من تعز دكتور سعد الشيباني. بالضبط بالضبط. ولحنها الفنان لكنها كتبت وغنيت ولحنت وإذاعت في عدن. أي طبعا هي نعم. في عدن يعني نعم. الأمور كلها ما شاء الله. عدن هذا لها الفضل على الجميع، ومن خلال هذا الفضاء الجميل الغد المشرق وبرنامجك يا أختي لارا توجه بكل التحايا والأشواق لبندر عدن. بندر العيدروس. نعم. فيا نجمة سامر هذه من الأغاني اللي أنا حبيتها يعني. نعم. وغنيتها ربما تذكرني بأشخاص أعزاء على نفسي، والحمد لله اشتركوا معي كثير من الشباب في أن ساعدوني على يعني تجديدها وتسجيلها. طيب ممكن نسمعها بنفس أنور الحوثري؟ إن شاء الله يا رب. تفضل. حبيبي يا ذرف قلت له ورد الصباح ورد الصباح تعال طوف له أي حين تعود أي حين تعود شوقي كما الأهلا أحلفك والله أحلفك بكل دين وملة يا نجم يا سامر يا نجم يا سامر سامر فوق المصلى سامر فوق المصلى كل من معه محبوب وانا لي الله لي الله لي الله لي شدته بيضاء ومشقر خضار والاخضري من العدين بكر شدته بيضاء ومشقر خضر فرحي انا فرح الدراء بمبكر فرحي انا فرح الدراء بمبكر فرح الشجر ساعة نزول الامطار يا نجم يا سامر